أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة ما شاء الله. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. الله وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. الله قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. الله ما شاء الله. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أحسنت وأجملت ما شاء الله. الله الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. ما شاء الله بارك الله. ما شاء الله بارك الله في حياتك. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. الله ما شاء الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض
بلى وهو الخلاق العليم. صدق الله.